هاد الحكومة هادي عازمة على أنها تصلح هاد الأولويات الثلاث اللي هي الصحة والتعليم والشغل. كيف وبأي إمكانيات؟ هذا بدا كيبان، بدا كيظهر. مثلا قانون المالية ديال هاد السنة هادي ديال 22 فيه تقريبا واحد 9 المليار إضافية لقطاعي الصحة والتعليم، لأنه دابا احنا كنعملوا التغطية الصحية مزيان، ولكن في نفس الوقت خصنا نوجدوا المستشفيات والأطر الطبية والتخصصات والخريطة الطبية والنظام المعلوماتي المندمج اللي كيحدد المسارات وكيفاش تاخذ الرونديفو باغ انترنت. مجموعة ديال الملفات. هادشي علاش اليوم في الاجتماع ديال مجلس الحكومة اليوم ناقشنا القضايا ماشي ناقشنا، يعني النقاش هو مفتوح، ولكن قدمنا العرضين متزامنين. قدمنا العرض الأول اللي ها كيفاش غادي ننزلوا الرؤية ديال التغطية الصحية، في نفس الوقت وزير الصحة قدم العرض من أجل مواكبة، لأننا كنعرفوا الآن يعني العرض الصحي ديالنا يجب أن يتطور بشكل كبير لكي يستطيع أن يستوعب هاد الناس اليوم اللي غادي تكون عندهم يعني واحد الانخراط في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، وغادي يمشي وغادي يخلص وغادي يمشي وغادي يكون عنده يعني هذا. دونك خص يكون واحد العودة، واحد الفيدباك من عند وزارة الصحة، واحد الجودة في هذاك يعني في هذاك الخدمات اللي كيتعطوا المواطنين. فالحكومة حرصة، والحكومة هذا كتعتبره قطاع اجتماعي اللي كيحظى بالأولوية، وكيف ما قلت الاستثمار كيتزاد فيه يعني سنة على سنة، وفوق أنه يكون استثمار يعني اللي كيستجب يعني المتطلبات ديال المواطنين. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.